أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عاملين إيه يا أهلي وإخواتي؟ وحشني. النهاردة هعمل معاكم العصيدة الليبية أو العصيدة الليبية. هنعملوها ازاي بقى مع بعض؟ دي بقى ممكن تنفع فطار، عشاء، تحلية. دي بقى معانا كوباية مية اهي، هحطها في الحلة، هولع مية وهولع النار اهو، حط المية اهو. الكيسة اهي بتاعتنا هحط فيها اهو الدقيق، هفضي الدقيق بقى، هتتعمل بالعسل الاسود ان شاء الله. فضي كده، هشوفها اذا كانت عايزه، لا مش هتعوز الميه ان شاء الله، مش هتعوز ميه ولا هتعوز زيت. كده تمام. شوفوا سهله ازاي كده. ايه تقلب. طبعا لو حد شايفنا من الاخوه اللي في ليبيا، اخواتنا اللي في ليبيا هيقولوا لي ان الطريقه دي صح. خلصت كده خلاص معانا، من غير اي حاجه، ولا سمنه ولا زيت ولا اي حاجه. هي كوبايه ميه معاها نفس الكوبايه دقيق، تقلب كده خلاص. هي كده خلصت. دي العصيده الليبيه، العصيده الليبيه كده خلصت معانا. هفضيها بقى في الطبق هولع عليها شويه بس. كده بصوا بتسخن معانا اهي. كده هفضيها في الطبق خلاص اهي. هفضيها في الطبق معانا. فضيها تتفضى اهي. هي لازم تبقى كده متماسكه. طبعا انا فردتها في الطبق، عملت حفره. طبعا حطيت معلقه سمنه اهي، معلقه سمنه تانية. دي العصيده الليبيه. عملت حفره، وهي لازم تتحط وهي سخنه عشان بتسيح اهو. سمنه او زبده. بعد كده ايه، هحط في الحفرة دي معلقة عسل اسود اهي. ايه دي العصيدة الليبية، العصيدة الليبية ادي كده خلصت معانا. ايه رأيكم؟
ادي اهي العصيدة معانا اتعملت، العصيدة الليبية. ولو سألتوا اي حد ليبي هيقول لكم ان ده كده صح 100%. ادي كده خلصت معانا اهي معلقة العسل والسمنة والزبدة. ايه رأيكم بقى؟ بتتاكل كده يعني، ممكن تتاكل بالايد طبعا. في اخوة الليبيين ياكلوا كده ويعملوا كده وكده، بس هي اساسا بتتاكل كده، ممكن تتاكل كده وكده. تحط كده اهي. لذيذة، يا جماله يا جماله، يا حلاوته يا حلاوته على الحاجة اللذيذة. ايه رأيكم؟ ادي كده دي كده خلصت معانا العصيدة الليبية. واعملوا لايك واشتراك وسبسكرايب، واعملوا مشاركة، واعملوا لايكات كتير بقى، وقولوا لي ايه رايكم في العصيدة اهي بتاعتنا تاني اهي. يلا بقى واكتبوا لي بقى في الكومنتات حلوة ولا هتعملوها لو كده هتعجبكم ان شاء الله، واكتبوا لي بقى في الكومنتات. يلا بقى هستنى منكم تكتبوا لي ان شاء الله، لان دي كمان دي كده كده العصيدة 100% صح. دي كده ممكن تعملوا بيها فطار، تفطروا بيها، او كتحلية، ممكن عشاء برضو او تحلية بعد العشاء. ودي كده 100% اهي في النص العسل الاسود اهي، وكده ايه حواليها السمنة او الزبدة، وبعد كده ايه